السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا مرحبا بجميع متابعينا. خبر مفرح المتابعين ومحبين قناة MBC 1. كيف ما تراو رجعت لكم قناة MBC على قمر النايسات على الاسم هذا والناس. كيف ما تراو كما قلنا قمر النايسات 11559 vertical 27500. نحاولوا ما نطولوش عليكم الفيديو. كيفاش تنجم تصب القناة، تعاود تصبها؟ بالطبيعة انت القنوات موجودين عندك، mais باش تعاود تصب تنزل كلمة ميني في ال commande، تمشي ال installation، تنزل satellite، بعد تنزل ال flèche اليمين في ال commande، تنزل OK، تحط اذا باش تعاود تصب انت ال fréquence حاجة، اذا باش تعاود تصب ال fréquence تنزل كلمة ADD، اذا باش تعاود تهبط القناة الناقصة تخليها كيكا وتبدل ال flèche اليمين، تهبط اللوطة بالكل، TP recherche، تعمل recherche نتاعك. ديما حط non باش ما تفسخش ال programme الموجود قديم. كيف ما تراو هبطت هكا، بالطبيعة باش تلقاها في اخر ال satellite على خاطر القنوات نتاعك هاكا موجودين، تهبطوا في الاخر بالكل. ان شاء الله يكون الخبر مفرح الناس الكل. partager مع صاحبك باش توصل المعلومة. السلام عليكم الناس الكل.